اكيد عم بتقولوا خليل جن شو بيه عم بيرقص، ما في موسيقى، حاطط عوينات شمس ونحن ما عم نسمع شي. على شو عم بيرقص؟ ما في ايرفون بدينته ومش عم نسمع شي. ايه انا عم بسمع لانه لابس عوينات جايبهم من شركة بوز. خليني احكيكم. اريبيا انبوكسينج، اهلا فيكم على حلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اليوم حنحكي عن برودكت، يعني دايما بقولها بس عن جد هيدا اخوات، برودكت من عن شركه بوز اللي هي معروفه بكل شيء خاصه بالموسيقى. بس اليوم عندهم برودكت عوينات شمس. ليه بوز عاملين عوينات شمس؟ خليكم معنا وحنفسرلكم. مثل العاده اعملوا معروف، اعملوا سبسكرايب هون لا هون، وخليكم معنا لاخر الحلقه لانه عندنا فقره جديده اللي هي فقره تقييم، وين باخر كل حلقه حاعطيكم رايي بكل برودكت، بالتصميم تبعه، بسهوله الاستعمال، وبسعره اكيد، لانه دائما كنتوا عم تسالونا عن السعر، وهلا باخر الحلقه حنعطيكم سعر كل برودكت. لكن بلا ما نتاخر خلينا نبلش الحلقه ونحكي عن البوز فريمز. بشير، بوز فريمز. بقى بوز طلعوا عوينات شمس اللي هن موديلين عندهم اسمهم بوز فريمز. عندنا موديل الالتو هيدا اللي موجود معنا اليوم، واللي هيدا اللي حنعمل له انبوكسينج، وفي موديل تاني روندو. بوز يعني عادة سمع. بقى هول عوينات شمس. شو عوينات شمس وسماعات؟ خلينا نشوف، خلينا نفتحهم ونشوف. لكن خلينا نفتح العلبة تنشوف شو بيجي جواتها. اول شي كيس حلو كتير، هلا بنفتحه وجوا. لكن نفتح هيدي كتالوج، وهيدي تعليمات تبع السلامة، مهمة للسلامة ما بتهمنا كتير. وهيدي كويك ستارت جايد. والعلبة، علبة حلوة كتير، العوينات شمس مش جلد بس حلوة كتير. في مثل لقطة ماجنتيك هون، وهول العوينات. لكن اول شي بيجي مع كيس صغير بيكون فيه مبدئيا التشارجر جواته. مزبوط، كيس صغير وتشارجر. التشارجر لإلهم اول مرة بشوف تشارجر هيك جولد بليتد. لكن هتا نشوف شو بيعملوا هالعوينات. تو سيت اب ذا فريمز. هون عنا كويك اكسس، يعني نفهم انه هالعوينات كمان ايرفونز. بس الغريب انه وقت بفتحهم ما بشوف في شيء مفروض يفوت بالدينه. بقى كيف عوينات وايرفونز؟ خلينا نشوف، نفتحهم. منبين ايه العوينات عم تحكي. عم غريب. لكن خلينا قالت لنا تو ستارت سيت اب. قبل ما نعمل السيت اب خلينا نشوف شوي شو هن هالعوينات. لكن مثل ما فهمتوا عوينات فيهم ايرفونز، يعني عوينات شمس مع ايرفونز. يعني واحد بده يقول انه بس ايرفونز مش ما بيفوتوا جوات الدينه. بس على كل حال خلينا نشوف اول شيء. التصميم تبعهم حلو خفاف. اوكي موديل كلاسيك. حنجربه. ها خلينا نشوف. والله حلوين كتير. ما بعرف اذا عم تسمعوا بس انا عم بسمعهم عم بيقولوا لي حضر السيت اب. خلينا نطلع شو رايك يا بشير. عم بتقلي ريدي تو كونكت، لكن عم تطلب منا نعمل داونلود للبوز كونكت اب. انا البوز كونكت اب اوريدي عاملين له داونلود. ها يا حيه نفوت دغري هون، وعم بيفتش على العوينات. لقيه هون دغري قال لي دراج تو كونكت. بقى عم نعمل هيك، عم بيعمل لي كونكتينج. قال لي كونكتد. عنا بطن واحد هون بيعمل كل شيء، اللي هو شغلة أنا بلاقيها كتير براكتيكل. أنا هيدي بطن واحد بيعمل كل شيء.
بقى كبسة طويلة تنطفيهم، كبسة طويلة تنضويهم، كبسة وحدة تنحط الموسيقى فينا. هيدي حلوة كتير. إذا بدنا نغير الفوليوم، إذا بدي أعلي أما وطي، بحط العوينات، بكبس الزر وبهز راسي على اليمين بيعلي وعلى الشمال بيوطي. هيدي حلوة كتير. وحتى اذا بيجي تليفون نحن نحن بنكون عم نسمع موسيقى، بنكبس كبسه وفيه انتجريتد مايك، فيني احكي، بكون عم بحكي وما عندي ولا ايرفون ولا مايكروفون، والناس بيقولوا هيدا اخوت بس ما عليه. هلا مازال عملنا الابليكيشن، عملنا السيتنجز، خليني افتح الاي تيونز وجرب غنيه. لا والله رائع. هلا ما بعرف اذا عم بيسمعوا شيء، حدا عم بيسمع شيء؟ ما حدا عم بيسمع شيء من الشباب، بس انا مولعتها. هلا بعتقد انه اذا بعلي بركي بيصير ينسمع. هيك نشوف، تنقرب عليكم. ما بعرف اذا عم تسمعوا شيء. هلا نقرب لكم اياه هون. هلا من وين طالعه الموسيقى؟ البوز عوينات عندهم 2 سبيكرز هون و2 سبيكرز من تحت اللي هن بيخلوا تطلع الموسيقى دغري على الدينه، وعندهم 2 سبيكرز كمان حدهم هول بيعملوا مثل كاونتر ميجر للصوت الناس برا ما يسمعوا. في شغله كمان هلا انتبهت لها نسيت لكم اياها، انه وقت واحد بيشيل العوينات وبيحطهم على الطاوله بينطفوا وبيروحوا على البوز، وشي ما ارجع حطهم حيرجع يعملوا تيرنينج اون لحالهم. هلا خليني ارجع حطهم لانه عن جد شي رائع. كبسه وحده دغري بيقول لي قد ايه البطاريه وبيقول لي كونكتد على التليفون. بنرجع بنحط بلاي. حجرب الفوليوم. بقى لنا كبسه والله وطى. يعني وين بيستعملوا هالعوينات؟ انه اكيد مش كلنا بنكون دائما لبسانين عوينات شمس، يعني مش بنمضيها مع 24 ساعه 24 مع عوينات شمس، غير اذا اسمنا جاك نيكلسون اما المطرب عمر سليمان اللي هن الشخصين اللي بعرف انه دائما بنشوفهم لابسين عوينات شمس. بس نحن اذا لا مش دائما بنلبسهم. وين نستعمل هالعوينات؟ يعني انا برايي على البحر، على البيسيكلات، وقتها بنكون عم نعمل سبور بالصيف. هلا جايين ايام الصيفيه. يعني ما كنت مفكر بحياتي حيجيني عوينات شمس يعجبوني. انا صعب كتير عوينات الشمس، وبذات الوقت يكونوا ايرفون وما حدا يعرف انه انا عم بسمع شيء. يعني هيدي الشغله خوات، شو بدي لكم خوات. يعني انا حاطط هول، بيكون مصطفى عم بيحكيني، عم بيخبرني قصه، انا قاعد مع ناس ما لي جليتون وهن مفكرين انه انا عم بهزلهم براسي، مفكرين انه انا عم بتسمع عليهم، انا عم بسمع موسيقى، اما عم بسمع مصطفى عم بيخبرني نكته، وهيدا كله بلا ما حد يحس. يعني اكثر يعني اخوات. شغله كتير مهمه نسيت اقولها، هلا جاي ايام الصيف، وانا شخصيا يعني بنزعج بالصيف اذا عم بعمل سبور، اما حتى يعني بكون حاطط الايرفونز بالدينه وواحد بيعرق، يعني بيكون ثقيله. مع هولي ما بيكون عندنا هالمشكله لانه كانه حاطين عوينات شمس. ارابيا من اليوم وبالرايح بدي اعمل فقره جديده بكل اخر حلقه، بدي سميها فقره تقييم خليل. تقييم خليل حاعطيكم رايي كل مره بكل حلقه بعد ما نكون حكينا عن كل برودكت بثلاث شغلات: التصميم، سهولة الاستعمال تبعه، والسعر إذا بيستاهل سعره. بالتصميم بعطي للعوينات بوز أنا 6/10 لأنه الديزاين حلو. يعني مزبوط انه ما عندهم كتير موديلات، بس الموديلين اللي عندهم اياهم حلوين وبرأيي بيلبقوا لأكترية الناس. وبالمستقبل بركي بحب شوف موديلات زيادة، بس الموديل حلو. يعني كنت حبيت بالديزاين شوف لانه البطارية مزبوط ما بتضاين كتير، 3 ساعات 3 ساعات ونص. يعني كان منيح لو كان زادوا بالكيس، تكون الكيس تبعهم اللي هي حلوة كتير كمان، تكون كمان تقدر تعمل لهم تشارجينج. يعني كان هيدي طلعت شغلة حلوة، ان شاء الله بالمستقبل يزيدوها. اما بخصوص الاستعمال انا بعطيهم 7/10 لانه استعمالهم هين كتير. عمل البلوتوث كونكشن تنعمل باقل من دقيقة، والون بutton does all.
اما بالسعر اللي هي كلكم ناطرينها، واكيد انتم عم بتشوفوا عوانات كلكم عم تفكروا قد ايه حقهم، انا عطيتهم علامة 4/10 لانه برضو ب $199 امريكي انا ملاقيهم شوي غاليين، لانه منن عوينات شمس 100% نقيناهم مثل ما بدنا نحن، لانه هن محصرين بموديلين، ومنن ايرفونز 100% اللي هن بينلبسوا جوا برا 24/24، مش احسن صوت. يعني ب $199 واحد بيجيب ايرفونز مع كواليتي فظيعه، اما بيجيب عوينات شمس بيكون نقيهم هو الموديل اللي بده اياه لابقين على وجهه. اريبيا انبوكسينج. قبل ما انهي الحلقه اليوم بدي اعمل شاوت اوت عبد الله خواجه اللي هو حكي معنا على الانستغرام وعطينا افكار كتير للشو. وعبد الله شاب كمان عنده يوتيوب شانل، فوتو لاقوا اليوتيوب تبعه على عبد الله خواجه، اما الانستغرام عبد الله خواجه 1. وبدي اعطي كمان اليوم ثانك يو فيري سبيشال ثانك يو لعبد الرحمن مصطفى من طرابلس اللي هو عطينا الفكره انه نحط الابجديه ورانا تنعطي شويه بيرسوناليزيشن للشو. بشكرك، ومثل ما شفت مثل ما قلت لك وعدتك عملناها ونحن كتير مبسوطين فيها. ولكلكم اللي عم تطلعوا علينا عطونا رأيكم بالديكور الجديد، واذا عندكم افكار بليز حطوا لنا اياهم بالكومنتس هون على اليوتيوب، على الانستغرام، على الفيسبوك، على التويتر. واذا الافكار حلوين اكيد بنعملها. ميرسي لانه حضرتوا حلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. ان شاء الله عجبتكم وعجبوكم البوس فريمز. بتلاقوا لينك بالديسكريبشن تبع الفيديو اللي دغري بفوتكم على امازون وين فيكم تشوفوا الموديلات وتطلبوا هالعوينات اذا عجبوكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتكبسوا على الجرس هيك بيجيكم نوتيفيكيشن. وبليز اذا عجبكم الشانل عملوا لنا شير والحقونا على الانستغرام الفيسبوك والتويتر. وبشوفكم بحلقة الجاي من Arabia Unboxing. In the meantime, bye guys.